بسم الله. اليوم خواتاتي غنديرو كيفية الشامية. هذه المقادير: عندنا 3 عبارات سميد غليظ، نص كاس مزهر، وربع كاس زيت، ونص كاس حليب. هيا بسم الله، نديرو نعبرو السكر. هذه 3 عبارات نتاع سميد، نديرو فيها عبار ونص سكر. شوفي، انا عابرين هاد الزلافه، عبار ونص سكر نديرو، عبار ونص سكر. هذا كيما هكا نضربو مع نص كاس مزهر وربع كاس زيت ونص كاس حليب. هادو اللي نضربو بهم السكر نتاع الشاميه. بسم الله. شوفي، ديروا الزيت ونديروا المزهر والحليب ونضربوا السكر في هذه المكونات ثلاثه: حليب والزيت والمزهر. ضربوه مليح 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 حتى يولي الحليب. كيما هكا ضربيها غير بليل حتى السكر كاع يذوب. درتي فيه نص كاس زيت ونص كاس المزهر ونص كاس حليب. هي ضربيه كيما هكا مع عبار ونص نتاع السكر حتى يذوب السكر مليح. وتكوني موجده هنايا، كوني موجده 3 عبارات، خاطر شي عبار ونص سكر فيها 3 عبارات نتاع تشيشه سميد غليظ. هيا ديري بالتشيشه بشويه، تشيشه غليظه تاع سميد غليظ كيما هكا، كيما هكا تبدي تضربي فيها مع هذاك الخليط اللي درتيه فيه المزهر والحليب والزيت. هذه مقادير تاع الشاميه. الا بغيتي تضاعفي المقدار ديري تزيدي، معليش. كيما هكا دروك نديرو لها كيما هكا. تشربي كاع هذاك الحليب والزيت والمزهر، تشربيه في التشيشه غليظه، تجيك شاميه هايله. كيما هكا يشرب كاع داك السميد، يشرب هذيك المقادير تاع الحليب والزيت والمزهر، يشربها السميد كيما هكا، كيما هكا. كي موجده ال plat اللي ديري فيه، تكوني دهناه بشويه زيت هي وديري فيها كيما هكا. ودوك نوري لك كي ديري الشربات اللي تسقى به هكذا، كيما هكذا. جيبي ال plat كيما هكا، ال plat ها وين تدهنيه بشويه زيت كيما هكا، ولا زبده ولا اللي عندك، كيما هكا، كيما هكا. هيا تعمري في ال plat كيما هاك. هيا شوفي سيداتي كيما هكا سطحيها في ال plat كيما هكا. تكوني دايره ال four يحمى باش ديريها طيب كيما هكا. هذه الشاميه تاعنا. دوك نوري لك كي ديريها منين طيب، كي تولي كيما هكا، ودخليها كيما هكا لل four كيما هكا. هيا درك باغي نديرو الشربات اللي سقوا بها الشاميه. نديرو عبار ونص سكر، ها هي عبار ونص. الزلافه اللي عبرنا بها الشيشه نعبروا بها السكر، زلافه ونص سكر. نزيدو. الماء، نديرو 4 زلايف نتاع ماء مع زلافه ونص سكر، 2، 3، 4 كيما هكذا. نحركي كيما هكا باش وديريها فوق النار، ترمي لها هكا نص نتاع هكا قشور نتاع تشين ونص حبه ليم كيما هكا، تقسميها وترميها فيه وتخليها طيب. هذه اللي يسقوا بها الشربات. هيا شوفي نقطعوها هكا كيما هكا قدامنا، ندخلوها ال four، نقطعوها كي هاك. كيما هكا. هي نديرو هذا الكاوكاو من فوق ولا لوز ولا شي اللي عندك كيما هكا. هي درك بعد ما قطعناها نخلوها 20 دقيقة ترتاح، ومن بعد ندخلوها في ال four ونوريكم بعد كي ديري. هي دروك الشربات راها تطبخ، درنا فيها عبارة ونص سكر و4 عبارات ماء، درنا مبشور تاع ليمون ونص حبه ليمون وبرتقال. هيا درك نخلوها كي تطبخ، نخلوها 10 دقائق ونطفو باش نشربوا بها شامية. هيا درك كي طبخت نديروا لها نص كاس تاع مزهر في هذيك الشربات اللي يسقوا بها الشامية كيما هكا. خلوها تطبخ واحد 5 دقائق مع الشربات ونطفو عليه باش نوريك كي ديري تسقيه. هي طابت الشامية تاعنا، دوك نشربوها الشربات. شوفي الشربات اللي طابت قبيلة ورينا كي ديري لها، دوكا تبدي تشربيها، غير تخرجيها من ال four شربيها عاد تكون حامية كيما هكا، خليها تشرب. كيما هكا شربيها باش تشرب مليح، خليها مده 3 سوايع باش تزيدي سيداتي تقدميها كيما هكا. كيما هكا خليها تشرب هذيك الشربات كيما هكا باش تولي الشامية تاعنا هايلة. هيا وتاكلي بالصحة. هيا شوفي سيداتي هذه الشامية تاعنا، شوفي كي جات، شوفي كي جات طايبه بعد ما شربناها. شوفي سيداتي هيا تاكلوا بالصحة ان شاء الله، عقبال ان شاء الله حاجة اخرى.